عليكم حبيبتي اختي، اش اخبارك؟ لاباس عليك؟ هانيه؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا كاملين بخير وعلى خير ومرتاحين ومتهنيين نتوما وليداتكم وحبابكم وعائلاتكم يا ربي، ولقاكم هذا الفيديو كاملين بصحة جيدة وسخونين ودافيين اختي في هذا البرد، الموت تاع البرد البنات، الموت الموت الموت، والله يرحمنا، لا اله الا الله اللي جات كضرنا. الحمد لله على اي حال. حلوة الغرة عمرني ما درتها. نشوف، قولي يا امي كيف جاوك؟ زوينة تبارك الله. هذه حلوة. يقرملوا. هذه حلوتنا حنا الناس اللي القدام، ما كانش عندنا هذا الشيء اللي كاين دابا. كنا كنديروا حليوه الغراف. voilà. ونجمعوا عليها ونضحكوا ونلعبوا وناكلوها وفرحانين. شوية ديال السكر glacé. اقتصاديه. ما ضربتش في السنان امي. باقي مغطيه اختي راه البرد. الحمد لله باقي عندي شي سنات راني تنقضي بهم، الحمد لله الحمد لله. يلا كولي كولي بصحتك. ايوا هنا يا حبيبتي غنبداكم معاكم، نبدا معاكم من الصباح. مني فقت اختي درت، خلاوهم هما الهضرة، skin care حبيبتي. غسلت وجهي اختي بهذيك الصابونه ديال باباي، زوينة البنات، فنه فنه، كدير شي 25 درهم، رائعه، كتباع عند ماين الماكياج، عند les parfumeries، عند les parapharmacies فين المهم. من بعد درت واحد الصابون liquide صافي، فركت وجهي مزيان اختي ودزت ليه هذا كولاجين كنديرو كل نهار، هذا كيدار في النهار ضروري الكولاجين البنات. صافي غسلت سنيناتي، درت واحد l'écran ضروري اختي l'écran حيت غادي نخرج، تابعني واحد الخرجه، واخا كاين البرد كاين الشميشه اليوم البنات. صافي هنا درت داك beurre de cacahuète، مع البرد كيتشقوا ليا الشنايف ديالي، وما يخصكمش من stick اختي على قبل العرق. دهنتي يديداتي، هذا عندي ديال الورد زوين البنات. صافي وهنا قلت لكم راه ساعتي تالات، طفينا الشميعه ونخرجوا نتوكلوا على الله ونقضيو اختي اغراضنا ونتقداو ونشوفو داكشي اللي خاصنا ونطيبو غديوتنا، ايوا ونشقاو شقانا، وهانتوما معنا. خريجة خفه نزبل، غادي نخرج نقضي شي غرض، تنرجع ان شاء الله ونكمل معكم الفيديو. الجو شوية زوين، كاينه الشميشه واخا كاين البرد. عنقي عريانه اختي، ديري هكا ديرات مزيان اختي. سويكي ها هو، ومشينا يلا. بسم الله توكلنا على الله ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. مشينا اختي، يلا حبيبي يلا. الله يلا دخلت اختي، جيت باقا بجلابيتي، غنحط هادشي في الكوزينة وعاد ندخل نبدل عليا. انا اختي مخليه ليها الحوت، اجي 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 غتاكلي غير هنا، غادي نعطيك تشربي يا ربي. يلا كولي كولي بصحة. ودعي معايا ملي تسالي اختي. عطيها الماء، نزيد لها شوية الماء انس. اختي غناكل واحد المهم دايرينها نرجعوا بها المجاج vitamine C اختي، وسخفت مشيت لواحد البلاصة شوية. هنا صحيبتي دخلت نصب الغديوه، بقيت كنقلب اش غندير ما ندير ما ندير. المهم قلت غادي نصب هاد نبدا دابا هاد الخصيصات نغسلهم بشوية الماء. درت لهم قطيرات ديال الخل، ضروري البنات الخل في الخص، عرفتي الخص كيكون فيه واحد الحشرات رقيقين عرفتي ما تيبانوش à peine كيبانو. خديت واحد شوية الشوفلور كان عندي قطعته هكا رويصات صغيورين، دوك الوريدات صغيورين فرقتهم مزيان مزيان باش ندير لهم بواحد الطريقة كيجيو فنين البنات. حتى هما درت لهم الماء ودرت لهم الخل، خليتهم شوية هكا واحد هكا شي 10 دقائق يترقدوا مزيان ويهبط منهم كاع داك كان فيهم شي وسيخات شي ميكروبات شي حشرة غيورين كلشي تيهبط. صافي هنا كانت عندي واحد نص دجاجه واحد طريف صغيور الصدر، قلت اجي غادي نطيبها ليهم نديغمره وندوزها في الفران. درت لها الشرموله هنا ما غينيتها مزيان. المهم راكم عارفين الثومه والحامض المصير والهريسه والعطريه وداك الشيء كله اللي كيدار زعفران الحر. خلطته هكا بشوية الماء ودهنت مزيان ديك النص دجيجه، خليتها واحد شوية هكا محطوطة. غادي ندوز نطيبها اختي، غنطيبها غير في الطنيجره. كنت مقطعه شوية د البصله وشوية الثومه وزويته، صافي حطيتها تما ونقصت عليها البوطه وخليتها طابت على خاطرها. صافي كبيت على داك الباقية ديال الاقامة وديك الشرموله وندوز نديرها طيب. هنا خلطت اختي هذه اللي غنماريني فيها داك الشوفلور، غادي نقليها البنات بلا بيض بلا زفوره بلا صداع والو. هاد الخلطة فنه اللي بغيتوها نشاركها معكم، ساهله كيجي الشوفلور رائع البنات. والو غير كنحك تويمه. شوية د الملحه، شوية ديال الهريسه، شوية التحميره، شوية د la moutarde، ومهم داكشي اللي بغيتو ديروه ديروه، صافي. والدقيق وشوية د الخميره غير ديال الخبز والماء. كتخلطي ديك العجين بحال الكيك، صافي، وكترقدي فيها داك الرويسات الصغار، الشوفلور ولا الدنجال ولا البطاطا، الكرعه، اي خضرة عندكم كديروها بهذه الطريقة وتقليوها في الفنه اولا ديروها حتى في الفران، كطيب كتجي رائعه. المهم هذه جاتني بنينه وجات زوينة وكيطيب البنات. كنخليو البوطه مجهده في الاول، وملي كنرميو الشوفلور في الزيت حتى كيسخن مزيان كنقصوا عليه باش يطيب لينا داك الشوفلور من الداخل، كيبقى شوية هكا croustillant ولكن بنين ومقرمش. هنا سلقت واحد شوية الباربه نحطها هكا تبرد. قديت شوية ديال الباربه، درت غير نص الكميه، درت غير شوية الزيت البلديه، شوية الخل ومليحه، صافي. سلقت شوية الروز، امي العشق ديالها هو الروز مسلوق، درت لي شوية مليحه. قليت اختي داك الشوفلور كيجي فن البنات، لذيذ لذيذ، وراه كيطيب من الداخل ما تيبقاش قاصح. هانتوما غتشوفوا، شوفوا طايب مفن البنات. صافي، هنا في العشية حتى تكينا ارتاحينا وداكشي، نضت قالت لك والو ديري لي حلوة الغراف، انا عمرني ما درتها وعمرني ما دقتها. صافي، خديت واحد 4 الكويسات ديال الدقيق الابيض force، وضفت لي واحد sachet ديال زهره البرتقال، درت واحد المعلقة هكا مع مراش ديال السكر سنيده، قبيصه الملحة هكا على حسب الذوق باش يجينا بنين. صافي، درت واحد رويس المعلقة ديال الخميره ديال الخبز، ما كانش عندي الخميره ديال الحلوة درت غير الخميره ديال العجينه، ونخلط اختي غير بمي عادية من الروبين، يعني ماشي دافيه ولا المهم ما عادي وصافي. المهم العجينة كتجي بحال ديال المسمن تماما. صافي، راكم عارفين العجينة كي كتكون. المهم انا غير شاركت معكم، والله البنات عمرني ما درتها، درتها واحد المرة شحال هادي ما صدقاتش ليا، ما عمرني ما عمرت بها راسي. وقالت لكم والو ملي كنتو صغار كنت كنديرها، كانوا الناس كلهم في المغرب كيديروها وزوينه وبنينه وكتقام رخيصة وسهله، كنبقاو مقصرين عليها ونديرو بريريد ديال اتاي ومع جاراتنا ونتحتو ونضحكو. قلت لها والله ما نخليها في خاطرك نديرها لك اختي، واخا باقي عندك واحد جوج درسات قرقشي بهم داكشي مع كتجي البنات مقيرمله وزوينه. صافي اختي، عجنت العجين ديالي تخلط مزيان، ما غاديش ندلكها بزاف البنات، غادي غير نديها ونجيبها هكا، راكم عارفين ما بقات عندنا صحة اختي، كتافنا طايحين طاحوا لينا الكتاف تماره. صافي غير نديها ونجيبها هكا حتى تجمع بحال اللي كنديروا العجينة كاملة. نجيب واحد الخنيشه ونديروا فيها داكشي ديالنا وكمدوها اختي وخليوها على تتعرق مع راسها تودك مع راسها وتطلق بوحدها، كتولي فنه بلا ما تعذبي لا ما تبقاي دلكي. اختي بكري كانوا دلك يا ما دلك دلك يا ما دلك، تيطيحوا عليهم الكتاف. كتقول لي ما بنيتي كنا كنفرشوا ونجلسوا على ركابينا ونبقاو هاك بالك هاك بالك، لا لا اختي ما كان عندكم ما يدار وصافي. صافي كيف ما شفتوا دابا راه ترخفات ولات فنه البنات، نتوما غتشوفوا كي ولات مطاطيه ورطبه زوينة. شوفوا صافي البنات راه عجينه ديال المسمن تماما تماما، ضفت لها غير داك شوية ديال زهره البرتقال كيجي داك le goût ديال الزهر زوين، اي حاجة كتكون هكا حلوة كيجي معاها الزهر. وصافي غادي نجي اختي ندير زويته ونبدا نكور وعطي لور، ندير كويرات صغيورين قد البرقوقه بحال البرقيقه هكا. المهم الكويرات يكونوا صغار باش ما يجيوناش هذوك كبار، على حسب هذاك الشيء اللي غنقليو فيه. هي كتبغي ضروري البنات الغراف باش كتشد ديك la forme ديال داك الغراف، كتجي بحال شي ورده. المهم اختي انا ما لقيت عندي لا غراف لا والو، بقيت نقلب غتشوفوني شنو درت، تموتوا عليا بالضحك. دوك الغرارف اللي كنجيب فيهم مطيشات الحوك وال confiture كنلوحهم، كنحيد داكشي كنديرو في البلايص ديالو، وداكشي الاخر l'emballage كنلوحهم، كنقول ما عندي ما ندير به، زعما ما عمرها ما طاحت ليا في بالي شي نهار غندير هاد الحلوة د الغراف، والله ما نكذب عليكم. ايوا نضرت على وعلي وسعدي اش غندير. صافي اختي كيما قلت لكم كتقطعوها تكون صغيرة، راه حيت هي خصها ملي تطلق رقيقه، بحال تلقيها بحال الورقة اللي غتديري بها المسمنات تكون رقيقه حتى يبان لكم سطح العمل، وعاد نكملوا العملية الجراحية. المهم تبارك الله 4 الكيسان خرجوا لي شي 14 وحده، ما خرجوا لي التبصيل عامر تبارك الله. وكتصبر مع هي كتبقى كتكرمل، كتبقاي تاكلي فيها بشوية بشوية، غرز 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 غرز، تبقاي تحتي وتضحكي، والله الا زوينة وكتجي بنينه، عجباتني. ايوا قلت لهم يلا غير غزغزوا اللي عنده شي سنان شي دروس يجبدهم. وها انت اختي شوفي فاش قليتها، عندي واحد الغراف طويل ديال نسكافيه ديال برا، قسمته على جوج بالموس قطعته، ايوا درت فيه الزيت وبديت اختي نقليه. هذه هي الطريقة باش كتقلى. انا باش درتها انا، ما راه عندها بزاف الطرق. تقدري تخليها غير هكا ورقة وحده وتهزيها من الجنب وتبقاي تغطسيها في الزيت بشوية بشوية حتى كتحل. انا غادي ندير لها هكا شريطات بهذا بجراره ديال الشباكيه ولا بموس ديال البيتزا ولا غير بموس يعني ولا بضفارك قطعي باش. لا، كنضحك معكم البنات. لا لا، مياس ولا ديال البيتزا ولا. المهم انا عندي هذه وقيله درت الجراره، كنظن درت الجراره ديال الشباكيه، ديك اللي مشينفه من الجناب. صافي، هكا خطوطه خطوطه وكنبداو نهزو هاد الطرف مع هاد الطرف وهاد الطرف مع هاد الطرف. راني مضاربة مع هادي، بغيت نقلبها، بانت ليا بدات كتحمر. هي ما تكونش العافية مجهده بزاف باش ما تبقاش لكم من الداخل خضرة، راه كتنقصي على شوية كطيب من الداخل ومن برا وكتجي كتقرمل كتقرشش البنات. فنه اللي عزيز عليه التقرميل هذه هي ديالو. ايوا صافي، كما قلت لكم هنا بغيت نقلب هذه. عرفتي اختي راه صعيب، كتخافي هذاك الغراف يتقلب عليك، الله يستر، الله يحفظ. وصافي راني من بعد دايرة داك الامان، دايرة مسافة الامان. صافي كتاخذ الشكل ديال داك الغراف، عرفتي كتجي الشكل ديالها زوين البنات بحال شي وريده. ها نتوما شوفوا نطلعها كي غتخرج. كل ما كان داك الغراف شوية مضيق كتجي حليلوه صغيرة وزوينه. انا يا اختي بحال كنخرج ذهب. ضروري يديروا لها شي هكا papier باش الا كانت شي زويته تقطر تنشف لينا، ما كتجيش فيها الزيت نهائيا البنات، كتجي ناشفة ومقرمله وزوينه بصح نيت. صافي كيما شفتوا الطريقة كيما درت لها انا، درت هاد الطريقة. صافي كنبدا نخشي في الزيت هكا بشوية ونطلع ونهبط نطلع ونهبط باش كتبقى تحل وسط داك الزيت. صافي واللي بقى كتلوحيه وكتحاولي تحلية بشي fourchette ولا هذا باش ما تطيبش لك معجنه من ديك البلاصة اللي كنا ملصقين هكا هزينا من الفوق. صافي كتخليها طيب على راحتها حتى كتحسي بها تشدات وتجمعات بدات كتحمر، كتقلبيها على الجهة الاخرى. ها انت يا اختي، ها انت ماشي الشكل الهندسي هذا، عقولوا لي مهندسين وحيروا فيه. ايوا انا راه باقا ما شدتش راسها، كنحاول نحل هذاك الوسط باش ما تبقاش مكلكمه لداخل وتعجن. طيب كاملة كلها طيب من الداخل ومن برا كتجي اللون ديالها زوين حميمر وزوين. انا اختي باقا كنقلي ونعطي عليك. اللي شفات ليا هكا من داك ال papier كنحيدها ونحطها في الطبيسي الاخر. صافي وكنكمل العجينة اللي باقا عندي، نطلق ونقلي نطلق ونقلي حتى كملتهم. صافي هنا راه كملتهم اختي. قلت لهم ندير لكم سكر glacé، قال لك لا دير لنا عندنا عسيله حره، دير لنا شوية العسل غير شوية هكا، ما كتجيش حلوة بزاف ماشي بحال الشباكيه ولا غير قطرات قطرات، كتجي في هذيك حلاوة خفيفة. انا يا اختي يا سلام يا سلام، قولي لنا صوبت قنبلة نووية قنبلة ذرية. صافي اختي راني مازال كنزيد شوية عسيله، بان ليا داكشي قليل بقيت كنزيد هكا بشوية بشوية، وزدت فوق من واحد شوية ديال السكر glacé غير شيشات هكا. وصافي حطيت لهم ال goûter ديالهم، سلقت بيضات شوية فرماج خبيز عسيله confiture، المهم داكشي اللي كان في الثلاجة حطيته لهم وصافي. ايوا اختي كي جاكم هادشي يا اختي شحال زوينة هاد كراوش حلوة الغرابة عمرني ما درتها. غنشوف قولي امي كيف جاك؟ زوينة تبارك الله. هذه حلوة، هذه حلوتنا حنا الناس القدام، ما كانش عندنا هادشي اللي كاين دابا. كنا كنديروا حلوة الغراف voilà، ونجمعوا عليها ونضحكوا ونلعبوا وناكلوها وفرحانين. شوية ديال السكر glacé اقتصادية، ما فيهاش في السنان امي مغطيه اختي راه البرد. الحمد لله باقي عندي شي سنات راني تنقضي بهم. الحمد لله الحمد لله. يلا كولي كولي بصحتك. نمشي الله يوجد ليكم باش تصاوبوا الحلوة باش تكونوا مع نشوف والله الا زدتي شوية السكر glacé من الفوق. بسم الله. حتى السلج زوين. وفين عندكم الشيشة؟ شوفوا واش دايرة، ها حتى هي مخشيه حدانا. هاك هاكي. لا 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 شي الحلوة ناعمة. كنت كنرضعكم بحليب كيكوز، وداك الغراف ديال كيكوز ملي كيخوى كنحتفظوا به، هو اللي كنديروا فيه هذا الخير هذا. ما شاء الله، الحليب رضعوه للوليدات والحكيكات نخبيوهم، كنديروهم هاد الحليوه هادي اقتصاديه، ما فيها لا يديك ولا يخليك. اقتصادية هي شوية كدوخ ملي كتبغي طيبها اختي. وتبغي كتعذب. وتبغي سنات صحاح. لا زوينه، والله الا فنه. انا عمري ما كليت، اول مره كنا كنديروا القصريه هاك عامره. والله الا عمري ما درتها في حياتي، اول مره. الوليدات والجيران والحباب وياكلوا ويضحكوا وينوضوا، ما كاين لا بروتوكولات ولا تعليق ولا يديك ولا. يلا هاكي غزغزي غزغزي. انا سير نغزغز، كنت وصيتي كان عزيزي تغزيز. ومزيد على داكشي المقرمل. يلا اختي بصحتك. يعطيك الصحة. هذا شنو هو؟ ماء زمزم. زمزم. القرعة فيها ماء مزمز. خليها لي حداها. حطها امي حداها. الروج. ندوز بها حلوة والو. والله هايلة. لا والله زوينة مقرمشة، عجبتني انا. ماشي مقرملة يا البنات. عرفتي واحد وين نسيت البيض كيتسلق، خصني ندفع عليه. هنا حبيبتي وصلت على نهاية الفيديو. نتمنى يعجبكم ويروقكم ال vlog ديال اليوم، ونتمنى تخليو لي الاراء ديالكم وتفاعلوا مع الفيديو، تخليو لي اشتراك وتعليق وهذيك الشيء يسميوها j'aime. المهم راكم عارفين like. الله يحضر لينا وليكم الخير ان شاء الله، وتهلاو ليا في راسكم، ونتلاقاو ان شاء الله فيديو قادم بحول الله. تكونوا كاملين بخير وعلى خير. Gros bisous.